يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خاصم في باطل وهو يعلمه لم يزال في سخط الله حتى ينزع عنه. صحيح الإمام أبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما زاد عبدا بعفو إلا عزة، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. صحيح الإمام مسلم.